بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا 13، وفي هذا الدرس سندرس الجمل المتداولة حول اللقاء والمقابلة، وأنتم درستم معنى اللقاء ومعنى المقابلة، فتعالوا نشرع في هذا الدرس بإذن الله تعالى. لنا أن نسأل سؤالا: ما هو مستواك العلمي؟ ما هو مستواك العلمي؟ معناه ما هو استعدادك؟ ما هي صلاحياتك؟ ماذا درست في المستقبل؟ كم سنة درست في مدرسة أخرى وأتيت هنا في هذه السنة؟ هل فهمنا؟ يعني أنت تريد الالتحاق بهذه الجامعة، فأنا سأسأل: هل درست العصرية؟ هل درست الثانوية؟ هل درست شيئا من العلوم؟ هل تناولت شيئا من العلوم العصرية؟ فمثل هذا، ما هو مستواك العلمي؟ بمعنى أنت حافظ، أنت درست الأولى، درست الثانية أو الثالثة، ثم تريد الالتحاق، فمستواك العلمي السابق درست 3 سنوات ودرست 5 سنوات، هذا هو المستوى العلمي. والأسلوب الآخر عندنا: ما هي مؤهلاتك العلمية يا أخي؟ مؤهلاتك العلمية كذلك نقول: أنت أهل لأن نجلسك، أنت أهل لأن نجلسك ونقعدك وأن تجلس في الصف السادس، لأن مؤهلاتك العلمية السنة السادسة أو الدرجة السادسة. هناك نشرح مثلا المستوى العلمي بمعنى الخلفية من الفنون والعلوم أو الدرجات. فهمنا؟ يعني درست الأولى والثانية، فأنت أهل لأن تجلس في الصف الثالث، ودرست الثالثة والآن تريد الالتحاق، فأنت أهل لأن تدرس أو لأن تجلس وتشارك في الصف الرابع، وهكذا. فالخلفية والخلفيات المستوى العلمي السابق. مثلا نستطيع أن نسأل: ماذا درست مسبقا؟ ماذا درست مسبقا يا أخي حتى نجلسك في صف مناسب لك، في صف أنت تستحقه، أنت تتأهل لذلك الصف. لذلك نسمي ما هو مستواك العلمي، ما هو الاستعداد. درست مترك بمعنى العصرية، الثانوية أو شيئا آخر، فتخبرنا. ومؤهلاتك العلمية يعني أنت درست الثانية في الوفاق، فأنت أصبحت أهلا. طيب، هذا هو أهليتك، نقول أنت أهلا للثالث لأنك درست الثانية في الوفاق، فأنت أهل. فما هو أو ما هي مؤهلاتك العلمية؟ علكم فهمتم، وعلكم فهمتم هذه الجملة. طيب، فالمستوى العلمي السابق والخلفية السابقة هو يخبر في الجواب، يقول: درست الدكتوراه. الدكتوراه نسميها PhD. فهمنا؟ درست الدكتوراه بمعنى أنا متخصص في شيء خاص، فمثلا في العلوم العربية أو في شيء آخر، فدرست الدكتوراه وحصلت. حصل يحصل، حاصل كرنا،
وحصلت على شهادة الماجستير. الماجستير كذلك مثلا بروفيسور نسميه نحن ماجستير. فهمنا؟ هذه أيضا شهادة خاصة يعطى للذين يدرسون مثل التخصص. طيب التخصصات فيها الدكتوراه كذلك وفيها الماجستير كذلك، فلو ترجعون إلى الشروح والمعاجم فهذا يكون أفيد. طيب، ثم لنا أن نسأل ما هي طموحاتك، ما هي أهدافك في المستقبل؟ فإذا ما فهمت معنى الطموح فقد فهمت معنى الهدف. ما هي أهدافك؟ أنت تريد أن تكون عالما أو طبيبا أو مهندسا، فما هي طموحاتك في المستقبل وأهدافك؟ ماذا ستقدم لهذا الجيل، أو ماذا ستقدم للمجتمع الإسلامي أو لبلدك أو لهذا العالم كله؟ ما هي طموحاتك؟ الطموح يعني ما نسميها بالأردية आपके जज्बात क्या हैं, आपके जो एहसासात हैं वो क्या हैं. ماذا تريد أن تصبح؟ ماذا تريد أن تكون؟ فما هي طموحاتك المستقبلية والأهداف المستقبلية؟ فما هي طموحاتك؟ فهمنا؟ فالجواب أحب وأود أن أصبح داعيا ومبلغا. داعيا من الدعوة، يدعو الناس إلى الله، ومبلغا كذلك التبليغ، يبلغ كتاب الله ورسالة رسوله صلى الله عليه وسلم. وأتجول، يتجول معناه ساح يسيح، يسيحون في الأرض. أنتم درستم وسيحوا أو فسيحوا في الأرض، معنى السياحة، التجول والذهاب في العالم كله والانتقال من بلد إلى بلد. لماذا؟ لخدمة الدين. أتجول في العالم لخدمة الدين، هذا معروف. التجول من الجولة. طيب، الجولة الخاصة، طيب، للمشاركة في الندوة. طيب، للمشاركة في الندوة، الجولة الخاصة للمشاركة في النجوى. وكذلك السفر بالخصوص لبعض الأمور العلمية والدينية والشرعية، فهذه نسمى الجولات في العالم أو لأمور خاصة. طيب، هل تجد منحة شهرية؟ منحة شهرية، منحة معنى وظيفة، الراتب، ويأتي بعده كذلك هل تجد يا أخي منحة شهرية، راتبا شهريا، وظيفة شهرية، أو أنت تعمل مجانا، أو أنت تعمل بلا مقابل، بلا عوض، بلا معاوضة. هذه الكلمات معنى سهلة، ليست مشكلة. هذا منحة من منح يمنح. طيب، الأستاذ منحني. طيب، نستطيع أن نقول الأستاذ منحني قلمه الجميل. الأستاذ منحني، أعطاني بلا عوض، أعطاني بلا مقابل. ومنح يمنح معناه أعطى يعطي إعطاء، عطاكرنا. منحني الأستاذ وأعطاني. طيب، والراتب، الراتب يعني لأن الراتب يكون مرتبا شهريا. طيب، الراتب الوظيفة الشهرية، أنت موظف، أنت عامل في شركة، في المدرسة، أنت مدرس، فلك الراتب الشهري والوظيفة الشهرية. فالراتب من أي شيء؟ لأنه مرتب شهريا. المرتب الشهري تنفق على نفسك وعيالك وتكمل به حاجياتك أو احتياجاتك. هل فهمنا هذا؟ الراتب الشهري بمعنى هذا. طيب، أو أنت تعمل مجانا. كلمة مجان أيضا أنتم تفهمون free، هذا شيء مجانا، أي not for sale، أو هو شيء ليس له قيمة. بلا مقابل
ليس له مقابل، ليس له عوض. ثم أعمل في المدرسة بلا مقابل، أعمل في المدرسة بلا مقابل وأتسلم الراتب من العصرية. هذا معناه أنا أعمل في المدرسة بلا عوض، لا آخذ الراتب ولا الوظيفة. وأتسلم أي وآخذ، أخذ يأخذ لینا، وأحصل حاصل کرنا، وأتسلم يعني لینا، وأتسلم الراتب الوظيفة من العصرية كذلك أي من الدراسة العصرية. أنا أدرس في المدرسة العصرية فأنا أجد الراتب الشهري من العصرية أيضا. العصرية معنی اسکول، اسکول میں پڑھاتا ہوں تو وہاں سے میں اپنا وظیفہ اور اپنی تنخواہ لیتا ہوں، باقی مدرسے میں فری میں پڑھاتا ہوں. هذا معنی. صحیح یا اخی العزیز. لا تنسانی، مجھے نہیں بھولنا، نسی ینسا. طیب، لا تنسانی مجھے نہیں بھولنا، من صالح دعواتک اپنی نیک دعاؤں میں، صالح نیک. فہنا نقول نحن نسی الطالب کتابہ فی البیت. نسی معناه بھول گیا. انا نسیت، انت نسیت، انت تنسا آپ بھولتے ہیں، انت تنسا کثیرا آپ بہت زیادہ بھولتے ہیں، وہو ینسا کثیرا وہ بہت زیادہ بھولتا ہے. ينبغي أن لا ننسى الدروس الابتدائية. ينبغي معنی چاہیے، ان لا ننسى کہ ہم نہیں بھولے، الدروس الابتدائیہ اپنے شروع، جو ہم نے شروع سال میں دروس پڑھے ہیں، اسباق پڑھے ہیں، وہ نہ بھولیں. فهذا معنی نسی لا تنسانی. فقال لقد سررت، لقد فرحت جدا، لقد سررت من السرور، جدا بزیارتک آپ کی زیارت سے، بلقائک آپ سے ملاقات کر کے مجھے بہت خوشی ہوئی، آپ سے مل کر خوشی ہوئی. الزیارہ واللقاء كما أنتم تدرسون، لأن هذه الجمل كانت جمل اللقاء. هل فهمنا؟ جيد. سوف نلتقي، سوف معناه عن قریب، سوف نلتقي بمعناه عن قریب، ہم ملیں گے، على خیر خیر کے ساتھ. هذا معروف عندك. سوف نلتقي معناه عن قریب، نلتقي بمعناه ہم ملیں گے، على الخیر خیریت کے ساتھ انشاءاللہ. سوف نلتقي على الخیر، سوف نتلاقى، وإلى اللقاء. نستطيع أن نقول هنا إلى اللقاء، إلى اللقاء الآتي إن شاء الله في المستقبل. طيب، الآن نتدرب على التلفظ، فأنتم تقرؤون معي. ما هو مستواك العلمي؟ ما هي مؤهلاتك العلمية يا أخي؟ درست الدكتوراه وحصلت على شهادة الماجستير. ما هي طموحاتك؟ ما هي أهدافك في المستقبل؟ أحب أن أكون داعيا ومبلغا، أتجول في العالم لخدمة الدين. هل تجد منحة شهرية، راتبا شهريا، أو أنت تعمل مجانا بلا مقابل؟ أعمل في المدرسة بلا مقابل وأتسلم الراتب من العصرية. صحيح يا أخي العزيز. لا تنساني من صالح دعواتك. لقد سررت جدا بزيارتك بلقائك. سوف نلتقي على الخير إن شاء الله. هذا يكفي اليوم، وسنلتقي بدرس جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.